الدعاء مستجاب وقت نزول المطر. فعن عائشة رضي الله عنها عن الرسول صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى المطر قال: اللهم صيبا نافعا. وإذا كثر المطر وخيف ضرره قال: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. والآكام وهي رؤوس الجبال، والضرام وهي التلال. رواه البخاري.